السلام عليكم، الف صلاة وسلام الحبيب مصطفى. ان شاء الله كما راكم تشوفوا معايا حبيت نبارطاجي معاكم الغدا. كما راكم تشوفوا درت مرقه جلبانه، يعني كل واحد كيف يسميها مرقه جلبانه. كان يقولوا لها الناس بكري، يعني كما نقولوا اجدادنا يقولوا لها المجلبنه. المجلبنه يقصدوا بها الجلبانه، حنايا بصح نقولوا مرقه جلبانه ولا شطيطحه بالجلبانه ولا مرقه بالبسباس، كل واحد يعني على حساب المكونات اللي فيها يسميوها. ان شاء الله يا ربي راح نديرو مع بعضنا. كما راكم تشوفوا هنا معايا عندي طرف تاع اللحم، يعني راح نديرها على طريقة أمهاتنا وأجدادنا، الطريقة القديمة يعني اللي تعودنا عليها. كما راكم تشوفوا بصل وثوم وطرف تاع اللحم، les épices يعني راس الحانوت، فلفل كحل، ملح، زيت. كما راكم تشوفوا نقليو البرمة تاعنا مليح، اهم حاجة نقليوها يعني حتى يعني البصل تاعنا يتكرمل ويدي يعني la couleur هذيك ال marron ويعني و le goût المميز فيها. كما راكم تشوفوا هنايا من جهة راني نقلي فيها، ومن جهة راني نفرك في الجلبانه، يعني كل واحد يقول له فصص فيها وحنا نفركوا فيها. انا بعد ما كنت يعني عندي حبه تاع بسباس، حبه تاع زروديه، والجلبانه تاعي اللي كنت فركتها. يعني هنايا كما راكم تشوفوا معايا البرمة تاعي راهي تقلات. انا نزيد نضيف الخضرة تاعي، نضيفها كل ضربه واحدة ونمرق يعني بالمسخون ونخليها تطيب. يعني نعرف المسخون يطيب الحاجة بالخف وما تديش معنا وقت، وزيد بزيادة راهي في الكيكوت يعني راهي توجد يعني في وقت قصير. يعني هذه جلبانه يعني طريقه قديمة نعتمدوها من بكري، يعني تقدروا ديروها حتى يعني في رمضان، نقدروا نديروها يعني deuxième plat، يعني كل انسان وكيفاه. انا صراحة الزوج يحب بزاف المرقه بالجلبانه وانا راني نطيبها حتى في رمضان. كما راكم تشوفوا معايا بعد ما مرقتها راح تشوفوها واجدة. هنايا هذا هو الطبق تاعنا، الشكل النهائي تاع نهار اليوم. ان شاء الله يا ربي كنت خفيفة ظريفة معكم، وان شاء الله ينال الطبق تاعنا تاع نهار اليوم اعجابكم. ما تنساوش البنات les j'aime، les commentaires، ال partage، ربي يحفظكم. ومن جهة اخرى نشكر جميع المتتبعين تاوعي، est-ce que كبار صغار، كاين ناس بزاف يعني نشكرهم المنبر انهم يسقسيو عليا، وين راكي وين غبتي، خير كش ما كاين وكل شيء. نشكركم بزاف بزاف على الوفاء تاعكم. ان شاء الله يا ربي نقدم لكم عفوا وصفات واحد اخرين. ان شاء الله يا ربي كنت خفيفة ظريفة معكم. ما بقى لي نقول لكم جربوا الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم، جلبانه خفيف خفيف ظريف ظريف. ما بقى لي نقول لكم مع السلامة مع وصفه جديدة ان شاء الله، والى الملتقى بالصحة والعافية إن شاء الله.